السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. انتم كتشاهدوا هذا الفيديو، مرحبا بكم في قناتكم عند شهيوات فاطمة. عندي المقله هنايا غادي نحك فيها هاد النص بصله. هاد البصله هادي ما دخلتها في هاد الشعرية كتجي الذوق ديالها زوين وبنين، ما تشبعوش منها. كنت كندير غير la sauce بوحدو، ولكن دخلت هاد البصله هادي هي السر ديال البنه. صافي راني حكيت هاد البصله هادي. عندي هنايا الطبق ديال البنه كنسم به، توش ما ديروش. دابا غادي نضيفو هنايا عندي مطيشه كنفرقها وكنديرها في الفريكو، غادي نضيفها هنايا. وعندي العطريه، عندي واحد 3 المعالق ديال الزيت ديال الطياب غادي نضيفها هنايا. وعندي هنايا المعدنوس ديما كيكون عندي في المجمد. وعندي العطريه، عندي سكينجبير والملحه والتحميره فلفل الاحمر غادي نضيفهم هنايا. صافي دابا غادي نديرها فوق البوطه وغادي نخليها تقلى. منين رديت ديك المقله تقلى راني رديت الماء باش يطيب حتى يغلي باش نصوص باش ما تعجن لياش الشعرية. صافي راني درت هنا الماء طايب وعندي هاد الشعرية عاد غسلتها. دابا غادي نضيفها هنايا وغادي نحركها، ما نخليهاش حيت غادي خليتها ما حركتهاش غادي تعجن. وما تغسلوش الشعرية ديالكم حتى كيطيب la sauce وعاد كتغسلوها باش ما تعجنلكمش. دابا مرة غادي نحركها باش ما تلصقش. دابا الشعرية ديالنا كطيب، مرة كنخلطها. دابا شربات الماء، داك الماء اللي بقى ليا من الماء سخون دابا غادي نزيد فيها الماء باش ما تلصقش حتى كطيب. دابا الشعرية ديالنا راه طابت، شوف كي كتجي المريقه ديالها كتجي خاثره. دابا غادي نقدمها معكم. صافي غادي نقدم معكم الشعرية طابت. شوف تبارك الله نص كيلو شحال عطاني وجبة عشاء ودغيا كتوجد، وتبارك الله كتخرج الكمية كثيرة. عندي هنايا المعدنوس غادي نرش به الشعرية ديالنا من الفوق باش كيجي الشكل ديالها زوين. انا كيعجبني نرش هكا الطبق ديالي بالمعدنوس من الفوق باش كيجيو مزيونين. نتمنى تعجبكم هذه الطريقة، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس يوصلكم كل جديد. قناتي وقناتكم مرحبا بكم. شكرا لكم على المتابعة ديالكم، جزاكم الله كل خير. مع السلامة، نتلاقاو فيديو جديد وصفه جديدة.